في الحلقة السابقة. التغيير في لبه أساسا هو تغيير ثقافي، وتعلمت على يد أبو التغيير في العالم جون كوتر. هذه العجلة هي دائرة التغيير، مسار التغيير، اللي هي ال8 خطوات العظيمة التي طورها جون كوتر بروفيسور الإدارة في جامعة هارفارد. اوكي، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف حالك محمد؟ شو اخبارك؟ هلا بالحبيب. شو اسمه؟ طبعا بدي بدي اشكرك مرة ثانية على صبرك معنا ابو حمد على المقابلات هذه. بصراحة بنتعلم منك، وانا يعني انت بتجاوب لي استفسارات كثيرة، ان شاء الله خير. فلم تعد القيادة غامضة. بدأت ملامحها تتكشف. ما زالت يعني الغموض يتلاشى بين يوم وآخر. نعم. اوكي. الحين بدي اسالك بس عشان ما نطول، لانه وصلني تعليق بيوصلني على الحلقات اللي طلعت انه انا بحكي اكثر منك، ف I want بدي اقصر. كله طول هيك يعني، ما يعني شو الجديد؟ اوكي، بدنا نقصر شوي. في انسيدنت هاي صارت معي بيني وبينك اكثر من مره، بس I'll mention only once، بذكر واحدة بس، وانت خلص يعني اكيد رح تفسر هو كلهم تفسيرك هذا رح يجي على الثانية. في مرة كنت انا في ابو ظبي، كان في اجتماع ولا شيء مع ناس، مع كاستمر، وبعدين طالع من ابو ظبي، من مطار ابو ظبي رايح على قطر، عندي اجتماع في قطر. بالصدفة لقيتك انت وابو عمر الله يرحمه خليفة الصولة، لقيتك هناك. تمام، يعني انتوا كنتوا جايين، كمان كنتوا جايين تقابلوا زبون ولا شيء يعني. فالتقينا في المكتب، فبتقول لي انت وين الحين؟ انا قلت لك خلص انا بدي اروح على المطار، سلمت عليكم كنت رايح على المطار. لو بتقول لي انت وين رايح؟ قلت لك رايح على قطر. قال يعني انت سالتني، قلت له رايح على، انت بتقول لي انت رايح على مطار ابو ظبي؟ قلت لك قال لا تيجي معي. وحكيت للاخت اللي معانا في المكتب، حكيت لها تقطع لي تذكره او تغير لي التذكره شو اسمه من دبي اطلع على قطر. فطبعا قلت لك ليش؟ قال ما عليك. معي طياره، لا بدك تيجي معنا. طبعا اوكي، جيت ورحت وطلعت من دبي، وطلعنا سوقنا بالسياره، كان معكم اجرين سياره انتم، سوقنا بالسياره المسافه بين ابو ظبي ودبي ورجعنا. هاي القصه صارت معي اكثر من مره معك، انك تغير وجهه سفري وتخليني اركب معك wherever، وين ما بدك تروح، وبعدين انا اكمل من مطرح ما انت بتروح. وهذا طبعا فتره يعني مع بعض نكون ساعتين ثلاثه، مره يوم، مره صار يعني كان يوم بحاله انه تغيرنا الديستنيشن، ضليت معك انا يوم. بس عشان انا والمشاهدين يعرفوا ما هو الهدف من انك انت تطلب مني، او تعملها مع غيري، يمكن انت ما بعرف، بس ما كان ايش كان الهدف انك تعمل هيك ابو حمد؟ بس تمام. عندي انا سؤالين قبل لا جاوب. تفضل. انت التذكره الثانيه اشتريتها على حسابك لما غيرت؟ لا طبعا، نو. الحمد لله. السياره اللي ركبتها طيب. لا مو حسابي، لا ولا حتى
اقول لك بعد، ولا حتى سعر البنزين، ولا حتى البنزين. ها صح. لا مو احزاب. شلون؟ واللي كان يسوق خليفه. نعم. ولو انا سايق. لا انت كنت قاعد انت وخليفه قدام، وانا قاعد ورا. انا كنت اشيلكم الشنط. نعم. ايش؟ حضرتك قاعد ورا واحنا قاعدين قدام، واحد يسوق، نائب المدير العام يسوق والمدير العام قاعد جنبه، وانت متسمت ورا وعلى يعني متعجب. ايه بس طيب. ايش طيب اسحب السؤال يعني؟ لا ليش زعلان يعني؟ مو زعلان بس يعني من كثر الغل اللي بقلبك 20 سنه كاتب هلا عطل لي يوتيوب شانل وقاعد تسمع. لا احنا يعني انا يعني احتمال انا عندي تفسير، احتمال اكون خاطئ، بس انا بدي اسمع منك لانه انت ما شاء الله عليك. اكيد خاطئ تفسيرك. خليني اقول لك، لانه انت ما شاء الله عليك يعني عندك تفسيرات. تعرف تتذكر حلقات ذا توايلايت زون اللي كانت تطلع في امريكا بالابيض والاسود؟ هاي يعني عالم الغرائب والعجائب. انت لما تيجي تحكي تفسر، انا بتحكي كلام انا ما كنت اتوقعه. يعني شو اسمها؟ ذا توايلايت زون. ذا توايلايت زون. ايه يعني انا كنت بشاغل نفسي في التوايلايت زون، شغل بوي ما هذا لا انا اسف بس لا عفوا ما خلص. طب احكي. هاي لا تقطع المقطع هذا، لا تقطع ابدا. ما بقطع شوف معاوية، سؤال جميل جدا. احنا ما نلتقي الا قليلا مع ربعنا اللي يشتغلون معانا. شركة دولية، مكاتبها بكل مكان ما شاء الله، بروجكتس في كل مكان، الناس مشغولة في بروجكتس ولاهية. واذا رجعوا الكويت او مركز التجمع الناس تلها مع عائلاتها وكذا. وانا I always wanted to know everybody as much as I can، يعني اتعرف على اللي يشتغلون معانا جميعا، جميع الزملاء، وبطريقه اكثر قربا وانستركتشرد، غير رسميه. لان الطرق الرسميه تخلي سلوكك، يعني ادائك في معظم الاحيان آلي او ميكانيكي. بينما في رفقه السفر البسيطه، يعني عندنا حوالي ساعتين على ما نطلع من ابو ظبي ونوصل مطار دبي. في الطريق البري نقدر نتناقش بسهوله لاترالي، يعني افقيا وليس عموديا، نضحك، نشمر، نتعرف على بعض اكثر. So socialize and culturalize and get to know each other in a much better, much closer way. هذه الإفكت مالها في فعاليتنا كتيم، كشركة، كمؤسسة، كإدارة، فعاليتها تكون بشكل كبير. فأنا كنت أستغل كل فرصة لزيادة الترابط والتعارف بيننا وبين بعضنا البعض عموما. we were bonding، البوندينج اكسرسايز، الارتباط، الالتحام. هذا الشركات الدولية قاعد تبذل جهود كبيرة في وقت متأخر جدا، تعمل اكسرسايزز ما لها شغل بالعمل، ممكن يكون فن وريكريشن وكذا، just for people to bond. صح. وتعرف ان التعارف هو قناة التآلف، والتآلف هو رباط التكاتف.
ولذلك كل ما زاد التآلف الألفة بين المجموعة كل ما كانت مجموعة مؤتلفة بطريقة غير رسمية، بطريقة حبية اختيارية، تكون هذه حقيقة الألفة الرسمية. لأن الألفة الرسمية ألفة آلية، ألفة مفروضة، بروتوكول، نظام. صحيح. بينما الألفة الغير رسمية، الودية، الطوعية، الاختيارية، هي الألفة الأساس في ألفة أي مؤسسة. وأي مؤسسة مؤتلفة تكون مختلفة، ويكون اختلافها يعني تميزها بقدر ائتلافها. محمد، هذا الكلام انت قريه somewhere or يعني استنتاجك او من خبرتك العمليه لحياتك يعني؟ لا طبعا انا it's a combination of experiences and education and training and so on. I got questions like yours يعني ليش الفريق مش متآلف؟ ليش في مجموعة صايرة تجمعات جزئية وليست؟ وكنت أدرس وأسأل وتعلمت على أيدي سايكولوجيست كبار، منهم الدكتور بشير رشيدي، منهم الدكتور ضيفي، وحضرت كثير من الكورسز في تيم بيلدينج، ويعني كنت أتألم فأتعلم. تمام. فالقصد انك انت كقائد بوندينج، يعني الالتحام بين الناس، مش الالتحام المفروض من فوق، لا، الالتحام الودي الإرادي الطوعي الاختياري المحبوب. ولذلك أنا الألفة اخترنا مصطلح الألفة، لأن لا يمكن بيننا ائتلاف ما لم يكن لدينا ألفة. تمام. والألفة هي التي تفجر كل الطاقات، لأن السينرجي بين الناس، أنت تصنع أجواء ومحطات وطريق للتفاعل والتعامل مع زملائك وشركائك بطريقة تعظم الألفة والود والفهم، وبالتالي الفهم، لأن التعارف طريق التآلف. تمام. والعكس كمان، التآلف أيضا يخليك تعرف الناس أكثر وأكثر، لأنك أنت لا يمكن أن تنفتح وتقترب إلا من شخص تشعر بالود من ناحيته. صح ولا لا؟ صحيح. أما طريق ذو اتجاهين. صحيح. التعارف طريق التآلف، والتآلف طريق التعارف. وخلقناكم شعوبا وقبائل للتعارف. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. تعارف مفتاح كبير للوحدة، والوحدة أهم قنوات وبحور ومحيطات الإنجاز. فأنا كنت أغتنم هذه الفرص في أي مكان، seizing the moment، ووظفها في التعارف والاقتراب والتآلف، وبالتالي أيضا أوظفها كمحطات للحوار الاستراتيجي اللي تكلمنا عنه عرضيا وقلنا راح. الحوار الاستراتيجي هو الحوار مع بعض في شؤوننا في ضوء وفي إطار استراتيجيتنا وقيمنا ورؤانا ومبادئنا وأخلاقنا. تمام. فهذه تعضد وتقوي وتقوي الترابط والتلاحم والفهم، وبالتالي تعظم الإنجاز، الاتشيفمنت. جزاك الله خير محمد. زي ما توقعت جوابك goes beyond the normal
question. وطبعا انا هلا عرفت حتى socially I do this. يعني انا يمكن صار عندي مهارة بهالشيء، لاني طول عمري socially اعمل القضية هذه، ان هاي البروجرامز المرسومة يعني very rigid programs، نتعشى بعدين كذا بعدين لا. يعني the issue ان لما القى شيء مشترك بين ودهم يعملونه اكثر من الشيء المبرمج، الغي الشيء المبرمج واعمل الشيء عفوا الابداع، كسر المنظومه. عشان هيك العلاقه معك مع الناس اللي زيك تدوم. يعني احنا بطلنا نشتغل مع بعض بس ما زلنا اصدقاء وما زلنا اصحاب، وانت كل الناس اللي اشتغلت معك ما زلنا بعلاقه معك. وهذا والدليل على ذلك ابو حمد التأبين اللي عملنا لخالد الفرخ الله يرحمه كان حاضر فيه 160 شخص، تتذكر؟ هذول كلهم النتورك اللي انت عملتهم وما زالوا على صلة معك، لأنه العلاقة ما فيها مصلحة. العلاقة معك ما فيها مصلحة بصراحة. هؤلاء الذين استطاعوا أن يدخلوا الأونلاين ميتنج لأنها عملت على عجل، وكانوا من أمريكا إلى شرق آسيا يعني. على كل حال إذا تذكر أنا أيضا لما كنا نتكلم عن استراتيجيتنا وقيمنا ورؤانا، كنت أقول أو أحد المقولات المشهورة كانت اللي هي كانت أساسيات ثقافتنا، من أساسيات ثقافتنا في ITS ثم في زين ثم في إلى حاليا، أن علاقتنا هي علاقة أمل وليست علاقة عمل، والأمل صدق. أعظم بكثيرا من العمل. صحيح صدقت. جزاك الله خير أبو حمد. أريد أن أربط هذه القضية باللي قلناه في بداية الحلقات، أن وظيفة القائد صنع اتجاه، أو وظيفة القيادة. القائد ليس فرد، القيادة هي سلوك، هي فعل، سلوك عملي وليست موقعا. يعني مو أنت لأنك موقعك القائد خلاص أنت القائد، لا، أنت تدير عملية القيادة. وهذا يتكلم عن الفرق في الحلقات اللاحقة عندما نفهم أساسيات القيادة. بس إنما نعود إلى كلام وارن بنس أن وظائف القائد الاتجاه أو القيادة، الاتجاه، الثقة، الأمل. نعم. الأمل هو الحادي على الدرب الطويل، هو الجامع، هو المنير للدرب الذي يسلكه الجميع للوصول إلى أهدافهم وأحلامهم. ولذلك علاقتنا علاقة أمل. صح. أمل طموحاتنا المشتركة والفردية مع بعض، كل يعضد الآخر، لا تناقض بينها ولكنه تكامل. جزاك الله خير. Very nice. Thank you very much for this comprehensive answer. جواب شامل ما شاء الله عليك. طيب أبو حمد، يلا alright. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مع السلامة. تشاهدون في الحلقة القادمة. وهي كمان من الأشياء اللي أنا لاحظت عليك، ألا وهو موضوع المواجهة. الحمد لله هي ما صارت بيني وبينك، بس أنا شفتها يعني. أوكي. عشان أكبر عائق بين البشر هو عدم فهم الآخر، التي تؤدي إلى التنافر والتناحر، فتهدر الطاقات المحدودة للإنسان والطاقات اللامحدودة للمؤسسة، وما يهدم المؤسسات ويقتلها ليس نقصا في الخطط أو البرامج،